السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير وبصحة جيدة. اليوم غادي نبدا معكم واحد الفيديو فيه تحضيرات لواحد المناسبة. هي شنو غادي نقول لكم، عيد ميلاد ديال ولدي. وفي نفس الوقت غادي تجي عندي واحد الصديقة عزيزة عليا وغالية. مهم كنوجد هكا وهكا. المهم انا غادي نبدا معكم التحضيرات، هذا الجزء الاول منه، من بعد غادي ندير لكم الجزء الثاني والثالث تنسالي ان شاء الله، لان غادي يجيكم فيديو طول من هذا. يعني البنات سمحوا لي، عييت ما نقص في المونتاج، ولكن الفيديو غادي يجي شويه طويل، ولكن فيه يعني استفادة. إلا بغيتو مثلا ديروا التحضيرات الأولية لبعض بحال هكا، إلا كانت عندكم شي عراضة ولا شي كاسكروط ولا شي لانيفرسار ديال وليداتكم، يعني نعطيكم بعض الأفكار وصافي. المهم غادي نبدا معكم الفيديو، غادي نبدا معكم يعني كل حاجة هي بشوية بشوية شنو درت فيه، وأكترية راه الوصفات كنت كنديرها معكم في القناة ديالي. بحال دابا هادو لي بانكيك صغار، هاد لي بانكيك راني خدمتهم غير بجوج بيضات البنات، وخرجت لي 6 من هاد بانكيك، ومازال غادي نزيد 6 اللي هي 12. وغادي ندير كيكة، هادي كنخلط واحد الكيكة يعني. درت 6 فقط، الاولانية بيض، وهاد شوية اللي شاط ليا درت كيكة غادي نفرتتها، غادي تشوفوا في الاخر شنو غادي ندير بها. مهم كنشوفوني كنزيد شوية ديال الحليب، لان علاش في البانكيك خاصو يكون العجينة ديالو تكون ثقيلة، عكس الكيكه العاديه اللي كنديروا. يعني حاولوا تقلوها باش كيجيكم زوينين. صافي، وهنا زدت شويه د الحليب. وغادي نديرها في واحد المول صغير بحال هكا. مهم البانكيك هادو درت فيهم فقط جوج بيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس مهم فانيا، وواحد خميره ونصف ديال واحد يعني وحده ديال الخميره والنصف ديالها. صافي الطحين حسب الخليط، هادشي اللي فيها ودخلتها حتى طابت. وها هي الكيكه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران، غادي نفرتتها، لان غادي نخدم بها دوك لي بوب كيك بحال هكا تيقولوا لهم. فرتتها مزيان وغادي نديرها في الباطه. يعني كنوجد هذه راه شي 3 ايام قبل، ما نكذبش عليكم، يعني حاجه الا كانت عندكم بحال شي مناسبة، ولا بغيتو توجدوا لشي حد، ولا جاي عندكم شي حاجة، يعني ضروري ما تدخلوا الكوزينة تعرفوا شنو غادي ديروا. الأحسن ديروا ورقة وستيلو، تعرفوا شنو غادي تقيدوا، شنو اللي بغيتو، شنو الفكر اللي في راسكم. وعاد ديك الساعة كندخلوا الكوزينة وكنديروا التحضيرات الأولية، لأن ميمكنناش نديروا داكشي في نهار واحد، راه ما يمكنش. يعني كل حاجه كناخذوا لها شويه وقتها حتى كنساليو. ودابا البنات كنصايب بيتزا، راه شحال نوبه كنشارك معكم العجينه ديالها. فقط درت العجينه، الفورس نديرو جوج معالق عفوا جوج زلايف ديال الفورس، وواحد زلافه ديال الفينو، معلقه ديال الزعتره بحال هكا، ملحه، زيت البلديه. صافي هادشي اللي كندير فيها. والخميره المعجونه ضروري، شويه ديال الخماره الحمراء. صافي نديرها بحال هكا، تنسرحهم كنقطعهم، غادي نديرهم صغيورين، وغادي نطيبهم فقط نصف طيبه. غادي ندخلهم دابا كما كتشوفوا الفرن من بعد ما كنتكهم. وغادي ندير يعني في ديك المائده اللي غادي نقدم في العيد ميلاد ديال ولدي، غادي ندير المملحات، مهم والحلو والمالح. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تتبعوا ما تنساولياش، دائما تنقول لكم ديروا لي البصمه يا البنات. وراه هو فيديو زوين ومميز. مهم هانتم غادي تشوفوا، يعني غندير شحال من حاجه، ولكن شويه طويل. ما عرفت ما نقص فيه وصافي. مهم بعد ما درت نصف طيبه لهاد البيتزات هكا، صافي كنجمعهم. كل حاجه كنديرها مثلا في شي باطه، ولا شي يديروها في شي ميكا، وكنديرها في الفريغو. ومن بعد دابا غادي نشارك معكم. غادي ندير هنا واحد صابلي عادي، درت 250 غرام ديال الزبده، كاس كاس ونص ديال هذا العنبه ديال سنيده. وغادي ندير كاس لاروب ديال الزيت، شويه القريص ديال الملحه، وواحد بيضه. وغادي نعرك داك الخليط مزيان، واحد فانيا تنسموها.
المهم صافي يعني هادشي اللي في والطحين حسب الخليط. من بعد ما تجمع ليا العجينه، والعجينه ضروري تكون خفيفه، هانتوما غادي تشوفوا. وغادي نقسمها على 3 وغادي نقسمها. يعني حلوه ديال الصابلي غادي نشكلها حتى هي بواحد ليمول ديال الشكلاط. مهم كل حاجه خاصكم كما قلت لكم ديروا لها شنو خاصكم ديروا يعني في كل حاجه، وعاد ديك الساعه يعني تخمموا ليها مسبقا. صافي كنزيد هكا الطحين حسب الخليط. بعد ما كنغربلوه، الخميره ما كنديرهاش في هاد الصابلي، لان غادي ندير عاوتاني شكل واحد اخر ديال واحد العجينه عاوتاني ديال الحلوه، تاهي غادي نخرج منها شكيلات باش ندير بلاطو ديال الحلويات، وغادي ندير بلاطو ديال المملحات. صافي ها هي العجينه. بعد ما جمعتها بالطحين غادي نقسمها كما قلت لكم 3. وحده غادي نقسمها قشور ديال الحامض. انا غادي نوريك كتجي فيها الطيبه ديال الحامض، كتجي لذيذه بزاف. المهم نتوما اللي عندكم تقدروا تنسموا. وحده غادي نسمها هكا، غير بالرؤوس ديال الاصابع كتجمعوها ما تعركوهاش. صافي وغادي نديرها في بابي سولوفان. وحده غادي نديرها البنات درت واحد 2 معالق 3 ديال الكاوكاو بعد ما درتو في الفران ودالي وطحنته. صافي وغادي نديرو في هذيك العجينه هكاك، وغادي نعركها غير شويه، ومن بعد غادي نديرها في البلاستيكه ولا بابي سولوفان بحال هكا. صافي وغادي نخليهم يعني باش ما يضربهمش البرد غادي يخسروا. صافي وغادي ندير الكره الثالثه غادي ندير لها شويه ديال الكاكاو. ما ديروش هذيك الساشيه كامله، لان العجينه خاصها ضروري تكون خفيفه. كل ما كانت العجينه ديال الصابلي خفيفه كتجي الحلوه رطبه وزوينه بزاف. صافي ها نتوما كتشوفوا ما كنديرش الكميه كامله. غادي ندير شويه منها، وغادي ندير واحد شويه ديال قهوه سريعه الذوبان تيعطيها اللذه مع داك الشكلاط، هذيك المذاق ديال الكاكاو كتجي زوينه بزاف. وصافي غادي نجمعها، غادي تولي ليا حتى هي عجينه كحله. وغادي نشكلهم بواحد الطريقه نتوما تشوفوا. صافي كنعجنها مزيان شويه هكا، وصافي ها هما عندي 3 ديال الكرات من السمين. تقدروا ديروا فيهم مثلا نتوما كراميل ولا شي المهم منسمات اللي يعجبكم. ومن بعد صافي كنشدها تنديرها في هكا في بوطاجي او جليجه ولا مهم. صافي كندير واحد الميكه باش كتساعدني هي اللي كنسرح فيها العجينه. ما ديروهاش من الاحسن ما ديروش الطحين في هذه، ولا ديروها منها يعني ما تخدموش بها بلا ميكا. من الاحسن ديروا لها بحال هكا باش ما كتلصق لكمش وكتساعدكم. صافي تسرحوها هكا مزيان. تقدروا ديروها رقيقه العجينه الا بغيتو ديروا يعني في داك الطابع ديروا وحده فوق وحده. الا بغيتوها ما تلصقوهمش يعني ديروها غير فقط هذا ديروها غليظه، العجينه تكون شويه غليظه. صافي كل مرشم كديروا على حساب اللي بغيتو نتوما. انا درتها هكا على شكل قلب ودائري. المهم شكلت منها داكشي اللي بغيت، وراه كتخرج الكميه تبارك الله لا باس بها. كتخرج مهم نتوما اشكال اللي يعجبوكم. صافي غادي نستمر بحال هاد الطريقه هكا حتى كنسالي العجينه الاولى والثانيه والثالثه بداكشي اللي بغيت، ومن بعد عاد كنشكلهم. ودابا درت بهاد الطريقه هكا عاوتاني دائريه وديك الكحله غادي نلصقها بالشكلاط حتى هي. مهم اشكال زوينه وخفيفه. وكل ما كان العمل ديالكم يعني تبعدوا ما بين الاعمال ديالكم اللي غادي توجدوا ليه كيكون الشغل عندكم شويه ساهل. اما الا جيتو ودرتو داكشي في دقه واحده راه ما ننصحكمش به. ومن بعد البنات واخا ما شاركش معكم هاد العجينه هادي راه هي ساهله مهله. نفس الطريقه ديال الوصفه الاولى اللي عطيتكم ديال الصابلي، فقط هاد العجينه كنزيد فيها حك ديال دانون، كنزيد فيها واحد خماره، وكنزيد فيها 2 معالق ديال النشا. صافي وكنديرهم عاوتاني بهاد تنشكلهم كنسهمهم داكشي اللي بغيتها البنات. يعني اللي بغيتو تقدروا تحكوا فيه. وحده حكيت فيها فيرميسيل، وحده درتها بفاني. مهم كنسم بها اللي بغيت. وحده فيها كاكاو لا كاوكاو.
صافي ومن بعد هاد الطريقة اللي كتشوفوا كنكورها بحال هكا وتندير تقيبة في الوسط وكندير هداك اللوز إيفيلي وكنحط عليها هادوك ديك لي فرويس سيك كتجي زوينة وتقولوا بحال اللوز ولا شي حاجة. والاخرى كما كتشوفوا راه كنكورها غير صغيره غادي نديرها على شكل بحال حلوة دريش بوند، ما غاديش ندير فيها الكوك. المهم كل وحده عطاتها الطريقه ديالها، وحده درتها على شكل دمعه حتى كتجي زوينه. يعني بغيت نصور لكم شحال من حاجه ولكن راه غادي يجيكم فيديو طويل البنات. الا عجبتكم شي حاجه هنا في الفيديو وما عرفتولهاش ولا سميتو مرحبا والف مرحبا، نقدر نديرها مره واحده اخرى غير بوحدها. وصافي بديت كنشكلها نتوما كتشوفوا كنشكل ب يعني بعجينه وحده شكلت هنا 4 ديال الاشكال زوينه، وحده على شكلها نتوما كتشوفوا الدمعه، وهذيك ريش بوند لصقتها بحال هكا بالشكلاط فقط. وهذا كنوريكم يعني بهاد العجينه د فيرميسيل اللي كانت في الوسط كندير شويه ديال الشكلاط ندير فوق منها واحد شويه ديال الكاوكاو. تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو. المهم نتوما ديك الساعه كيبقى لكم اختيار تشكلوا فيها اللي بغيتو. حتى العجينه كتجي رطبه وزوينه بزاف. يعني العجينه ديال الصابلي اللي شفتوني عطيتكم مقادير راه نفسها، غير كنزيدها فقط حك ديال دانون، 2 معالق ديال النشا كيعطيها واحد الطراوه زوينه وهشيشه. وهذا هو الشكل ديالها كما كتشوفوا كتعطيني هاد الانواع الجميله. نتمنى تقولوا شوفوا التعاليق ديالكم. ومن بعد البنات غادي ناخد وريتكم غير الشكلاط كيفاش كندوبو كنديرو في البخار كسرونه لتحت وواحد الطبيصيل راه كيجي الشكلاط هائل وما كيتحبب ما والو. من بعد هذاك الصابلي اللي كنت شاركت معكم في الاول كنبدا ها نتوما كتشوفوا كل بحال دابا داك القليب درتو في المول ديال هذاك القلب، هذاك المولات ديال الميكا. والاخر الدائري عاوتاني كذلك. وواحد الشكل تشوفوه هذاك البيض كنغطس في الشكلاط بيض. ومن بعد درت خطوط هكا بشكلاط اسود. المهم بحال هكا وكناخد غير كيجيو اشكال زوينين وكيبان لك البلاطو بانه تبارك الله راه فيه واحد الكميه. وصافي وهذا هو الشكل الدائري اللي قلت لكم، هذاك هو اللي كنجبد منه. يعني كندير الشكلاط تما وكنخشيه في الفريكو راه دغيا تيجمد. وكتبقاو تلصقوه بشويه الشكلاط، كديروا شويه الشكلاط وتلصقوا داك الاشكال اللي بغيتو. راه دابا السوق راه ولا تبارك الله فيه هادو ديال السيليكون ولا فيهم هادو العاديين ديال الميكا راه رخاصين، ما شحال كيديروا راه مهم ولا رخاص. وهادو هما الاشكال اللي عندي. ودابا غادي نشارك معكم فقط هذاك الكيكه اللي كنت فرتتها قبيله. غادي ندير هذاك بوب كيك هذوك اللي كيجيو دايرين بالشكلاط. من بعد غادي نفرتت هذيك الكيكه مزيان البنات، خصها ضروري تفرتت ما يبقى فيها حتى شي طرف. يعني تحاولوا تفرتوها مزيان. ومن بعد البنات بحال الشكل يعني بحال تقولوا اكثر من كسكسو، يعني ما خصكمش تخليو حتى شي حبه. من بعد غادي ناخذ واحد حك ديال دانون ديال الكراميل، هو باش غادي نزيد غادي ندير هذاك هاد التفرتيت ديال الكيكه. مهم وصافي كنبدا كنحرك مزيان بيدي. خصني نستعمل اليد لان باش نعرفها بان غادي تجمع ليا ديك العجينه. وصافي ومن بعد البنات زدت واحد معلقه ديال العسل، راه جات رائعه واللذه ديالها ما تشبعوش منها. تقدروا ديروا كراميل نيسلي كراميل بحال هكا، كل واحد شنو بغا. كاين اللي يدير كونفيتور. ومن بعد ها نتوما كتشوفوا غادي شكلتهم كرات ودرتهم على شكل ماغنوم، على شكل لي كلاص بحال هكا. يعني ما عنديش الطابع، حاولت غير بيديا بهاد الطريقه هكا اللي كتشوفوا دابا كنشكلهم على شكل درت بحال لي كلاص بحال هكا. مهم بركو عليهم هانتوما كتشوفوا. يعني الصوره راه واضحه عندكم، اللي بغى يشكلهم الا ما عندكمش لي مول راه كيجيو رائعين. وصدقوا لي جاو زوينين يعني حاولوا مثلا اللي ما عندوش الطابع ديالهم راه يمكن لكم ديروها حتى بيديكم.
وصافي هادشي اللي كاين. صافي تساليتهم كاملين، ودابا غادي نوريكم. غادي نخشي ليهم هذاك العود، ولكن ضروري تضغطوا بيديكم. خاصكم ضروري يديكم تضغط باش ما كيمشيش هذاك العود، ولا تخسر لكم لا فورم ديالهم. صافي كنستمر بحال هكا. ما درتش البنات بزاف، راه غير 5 فقط. ما حقيقة ما كان عندنا حتى شي واحد، غير وليداتي، وكاينه قلت لكم واحد الصديقه عزيزه عليا وصافي. هادشي اللي كاين، ما عيطت على حد وصافي. مهم صافي درت بهاد الطريقه هكا كنخشي داك العود. ومهم شاركت معكم الافكار بحال هكا، الا بغيتو مثلا ديروها لوليداتكم حتى نتوما، كيجيو بالشكل ديالهم زوين وبحال لي كلاص، وكيجيو عرفتي المذاق ديالهم زوين بزاف. حقيقة اول نوبة كنجرب معاكم هاد لي ماغنوم وهاد لي بوب كيك، يعني اول نوبة تنديرهم، والحمد لله صدقوا ليا زوينين. راه حتى حاجة زعما ما كتكون واعرة، راه غير الواحد خاص يجربها ويديرها، تكون عنده الخاطر وصافي. هي شي حاجة سهلة وبسيطة، يعني تقدروا ديروا مناسبات لوليداتكم وتفرحهم بأشياء بسيطة. و يعني الواحد ما يعقلش عليهم وما يقولش راك واعرين. ومن بعد ندير هادوك الاعواد اللي شريت. نتوما اللي بغيتو راه كتشريو باكيه، ولا كيتباع دابا حتى العبار اللي بغيتو. انا خديت غير شي 6 بحال هكا، ولا مع 6 ولا 7. صافي وكنلصقهم، كندير شويه الشكلاط في داك العود وكندخلهم باش كيلصق عليهم، وغادي ندخلهم للفريغو حتى يقبطوا ليا راسهم مزيان. ومن بعد شاطوا ليا واحد شويه، واحد كرات بحال هكا وصافي، وشكلتهم حتى بالشكلاط. ومن بعد البنات ذوبت الشكلاط ودرت فيهم ملون احمر وملون ازرق. صافي وبديت ندور فيهم هكا. واخا يا البنات ما نكذبش عليكم، الشكلاط راه عذبني شويه، لان كان الحل بارد ما كيقبط لياش بزاف. يعني كل ما كنجي نذوبو كنلقى بان الشكلاط صافي دغيا داب ليا. حاولوا تزربوا عليه، لان اكثريه اللي كان الحل بارد راه مشكله. وصافي هادو من الشكيلات ديالي. ودوك لي ماغنوم حتى هما زوقتهم بنفس الطريقه. درت الشكلاط، يعني بغيت نوريكم كيفاش، ولكن الفيديو البنات طويل بزاف. وهادوك درت عليهم الشكلاط من يعجب.